نلتقي من جديد أصدقائي مع الفكرة رقم 11 التي تتضمن كيف تم إدراج صورة في هذا النموذج الذي يحتوي على الزر. We meet again, my friends, with idea number 11, which includes how the picture was inserted in this button. الفكرة التي سوف نتحدث عنها اليوم هي أننا عندما نحدد الزر الموجود في النموذج يظهر لدينا الخصائص الخاصة بهذا الزر. سوف نطلع على الكابشن أي النص الذي سوف يظهر، وسوف نطلع على البيكتشر أي الأيقونة، صورة الأيقونة التي سوف تظهر عندما نختار صورة معينة. لدينا في برنامجنا عدة صور يمكن أن نختار إحداها. إذن هذه هي الطريقة التي سوف نتعلمها. The idea that we will talk about today is that when we select the button in the form, we have the properties for this button. You can change the name of the button and insert a small picture for it. كانت هذه المعلومة لدرس اليوم. نلتقي غدا إن شاء الله مع معلومة جديدة أخرى. إلى اللقاء. This was information today. We meet tomorrow, God willing, another new information. Goodbye.